السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ عساكم طيبين يا حبايب قلبي. اليوم جبت لكم مقطع مع الشريك موسى بلندر اللي غير اسمه لدازلر، اللي جبت مع الكونكر تو سكواد تقريبا على 7 نجوم الموسم الماضي. اليوم جبت معاكم معاه جيم، واتمنى يعجبكم الجيم، واشكركم على 2000 مشترك، وان شاء الله القادم افضل، وربي يوفق الجميع يا رب. ما اشوف حد موسى في وراهم شامبو. دار مدقور. توكل هنجر. يا الله عسم فور استلمهم. يا الله اخي دوكمو، لكن بس انقلهم ليش لا؟ عندي اخذ احصل المنتزه نادرة. ثواني يا اخي. نزلني بالكفر. سنقلت مربي. ما عندك سلاح مو شيء للتكمو؟ ما عرفت شربت عنه عند مستار. اروح احصل. هين بغرب اول. روح خلاص روح، كمل طريقك بس. نروح لهم. اول في صوت يمين. عمري حد في الهنجر. في الهنجر خويا. اوه هكر ولا يا اخي. اخي ما طبيعي، اقسم بالله ما طبيعي. يلا برع يلا. لا يا هكر مالش انت حال عمرك اخي. انا بربيهم ذي اللي في الجبل اخي. عندك اتش ولا دم. ما عليه. هذا بوت اتوقع، زين ناخذ من الدم. والله لاعب. شغال مرة ما طيحني. بعد روح. نص تقريبا. روح اخي روح. لا اخر. اخر سنة. عمري بشوف اللي خلف موسى. عمري بابا مع الجبلين. موسى خلصوا لي هنا. في حد طلق انفور انت؟ خلف انا شلت واحد. بعد في حد ترى خلفه. نوك. هذا مو تيم بوتات.
خيفان من اللي على الجبل، ترى في حد بعد 100% بعد. ترى توم ينتظرونه. مزقني بيه. في حد فوق؟ ها فوق اخي. أيوة، في. يا اخي مو ذا اللعب معاهم. اشوف حد بابا، بعطي رياكشن ما طبيعي. واحد نوك. وين الثاني؟ فوقنا وقته؟ خلاص. لا موسى انت بتلوت ولا؟ لا لا لا، مو خلفي مصيبة، فلير. فلير. شيل البوت. موسى طلقة وتحرك. ايزي تشيله مدم قلنا ام 7. لا طيح موسى انت وانا في الاعدادات. روح نشيك يا اخي تشيك الدروب، انا تشيك الدروب. هذا شكله على الخطفه. ايوه في حد فوق. لا لا لا, لا بيصيدنا بلوم. سلم يا اخي. يلا برا. اور على الام. هات لو تعال موسى شيل بكيسي. اوي تشيك سيارة. شيك اخوي. كنا اول دوش قاسم منك شو قاس في حمامه يبي يكلي وين. باقر عليهم موسى. شو ذا؟ اها اخي شوف عندنا سنايبر عشان نتسلى انا وانت. تو لك منين ضربني هذا؟ عندهم خلينا نتسلى فيه. تو هذا من هين ضرب لكن تو شو ما ينبان. وضحت مكانك ترك صديقي. شوفه بعد ما اشوف. ورا الحصى موسى. ورا الحصى. بدي هي موسى خلينا نتقحم نقول نلعب سنايبرات ولا يا اخي. بيلعب سنايبرات، ترى لعب ما من بعيد احسن، من قريب بايخ حس. حلو. بيك لا حرام ما حد بودي ما لا فبدا شيء دلعي بالله. يا سلام. طالع له بنو ما يبيك. خيفان اقلق هار. خيفان سامعك منهم.